قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري. وأشركه في أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني